السلام عليكم. تبقى لنا ليكزرسيس 4 من السيسيون برينسيبال 2019 سيكسيون سيونس اكسبيريمونتال باش نشوفوه اليوم ان شاء الله. وهذا لينونسي دونك هو سي ان بروبليم داناليز، خموا فيه بالكدا ونتقابلوا من بعد ان شاء الله. Voilà, je vais commencer la correction. شوف لهنا شعطانا fonction f de x égale à ln de 1 plus racine de x. C'est une fonction composée. عندي الفونكسيون كومبوزي دو فونكسيون هناك في شكل هذه تاخذ في شكل ln de u de x، وهذه نعرفوا عليها ان تيوريم. التيوريم شنو بالضبط؟ Si vous avez une fonction u de x qui est dérivable et strictement positive sur un intervalle i، معناها هنا يلزم اللي في وسط اللوج يكون بوزيتيف ويكون ديريفابل. راهو دابري سو تيوريم شنو باش تحصل؟ باش تحصل كون log de u de x est dérivable sur i، وعندنا الديريفي ايكال à quoi؟ u prime sur u، معناتها هي بيدها تعملها الديريفي اللي في وسط اللوج هذه تحطها في البسط وتحاول تكتبها هي نفسها في المقام. دونك في كاستيون زي هذه او كاستيون كيف هذه باش نبين اللي هي ديريفابل على انترفال اوفير 0 بلس لانفيني. كيفاش باش نبدا؟ بون ملاحظه هنا قبل ما نبدا لاحظ لي فونكسيون اللي ديفيني في الزيرو مي ان لي با ديريفابل في الزيرو، هذه نرد بالي منها وهي من خصائص الراسين كاري. الراسين كاري يلزم تنحي وين اللي في وسط الراسين كاري ايكال زيرو، دونك لهنا اللي في وسط الراسين كاري هي اكس ما ولا دونك سانول في الزيرو كي نلوج على الديريفابيليتي بتاعها باش نحي الزيرو. علاش؟ خاطر هي باش تكون بعد مكتوبه في الدينوميناتور، باش تهبط للدينوميناتور هاكا تكتبت لهنا هبطت للدينوميناتور. ترى نجرب انا مثلا في الزيرو لهنا شنو باش نتحصل؟ باش نحصل زيرو اكس وراسين دو زيرو هي زيرو، دونك باش تعطينا زيرو فوا دو دونك سي زيرو، سا دوفيان 1 سور زيرو كي ني با لوجيك. هذاك علاه الزيرو يتنحى لهنا. نطبق عليه القانون اللي في وسط اللوج ديريفابل و نون، وي إلي ديريفابل سور زيرو بلس لانفيني. جو في ليكرير هاي كيفاش تكتب هكا، تكتبها وحدها يعني اكس كي لوي في اسوسي 1 بلس راسين دو اكس اي ديريفابل، وتذكر اللي هي ستريكتومون بوزيتيف باش تبين لي انت راك فاهم التيوريم اللي كنا نتحدثوا عليه هذا وراك تستعمل فيه سور كوا سور زيرو بلس لانفيني. لهنا مثلا لو كان يجي تلميذ ياخذ زيرو فيرمي لهنا هكا، اللي باش يصلح له ورقته يعرف اللي هو مش فاهم التيوريم ومش فاهم الخصائص دو لا راسين كاري، دونك باش يحسب له بالغلط. نردوا بالنا على كل نتعدى. alors la fonction f est dérivable sur 0 plus l'infini وفقا بالطبيعه للتيوريم هذا اللي كنا نخدموا به. واش عندنا f prime de x égale à quoi؟ اللي في وسط اللوج نعملوا لها الديريفي نحطوه في البسط وهي نفسها نعاودوا نكتبوها في المقام. سي تري سامبل هذه. فوالا كيف هكا يعني كيما التيوريم بالضبط. نحسب انا الديريفي تاع 1 بلس راسين دو اكس، ديريفي دو 1 هي 0، ديريفي دو راسين دو اكس هي 1 سور 2 راسين دو اكس. فوالا جو في ليكرير. دونك باش نهبطوا يعني هذه باش نهبطوها للمقام باش تكتب هكا 1 تبقى في البسط، 2 راسين دو اكس تكتب في المقام. نعملوا ديفلوبمون باش نعمل 2 فوا راسين دو اكس فوا 1 دونك باش تعطيني 2 راسين دو اكس، و2 راسين دو اكس فوا راسين دو اكس باش تعطينا 2 اكس. هكا كتبنا الاكس هي الاولى اختصار للكتابه. اي فوالا نشوفوا الكاستيون الثانيه توا. مونطري كو لا ليميت لورسك اكس تون فير 0 plus de f de x sur x égale plus l'infini puis interpréter ce résultat graphiquement. على كل انا كان باش نلوج على الليميت تاع الفونكسيون هذه بالبلوس 0 بلس نعوض الاكس بالزيرو باش نتحصل على 1 بلس 0 تولي لوج دو 1 كي تيغال 0، ومن لوطا زاد عندنا 0 0 سور 0 فورم انديترميني. وهذه تذكرنا بالقاعده اللي تعطيني لوج دو اكس سور اكس موان 1 كان تتذكروا، ولكن الليميت وين؟ الليميت في الان مش في الزيرو. هات نذكركم بها الليميت هذه هي. انا واضح توا لهنا حاجتي ان سول ريال في وسط اللوج، دونك جو في سوبوزي اللي 1 بلس راسين دو اكس عباره على ان ريال جراند اكس باغ اكزومبل. اون فا سوبوزي سا فوالا. وهكا بالطبيعه هات نلوج على الاكس شنو باش تكون؟ علاش؟ خاطر مستحقين لهنا في الدينوميناتور نحب الاكس نعوضها انا بيان سور. توا هذه عطات جراند اكس صافا تهنينا عليه. هات نشوف الدينوميناتور دونك نحول الان بحذا الاكس باش يعطيني راسين دو اكس ايكال اكس موان 1، نزيد باش نتخلص من راسين كاري نعملو كاري دونك فوالا لو ريزولتا. نشوف توا الليميت بتاعي لورسك بوتيت اكس هذه طون فير 0 جراند اكس طون فير كوا، هذه 0 نزيدوها 1 باش تولي 1 بيان سور، هذه 0 بلس
دونك هذه باش تولي لنا 1 بلس، وهذاك علاه بالطبيعه يلزم نحط بكل دقه لي ليميت بتاعي، ولا توا دونك لأنا هكا لي ليميت بتاعي lorsque grand x tend vers 1 plus. نعاود نكتبها en utilisant الجراند x في عوض البتيت x. دونك شوف كيفاش تكتب الليميت بتاعي، هذه جراند x وهذه كيف ما تفهمنا بتيت x هاو صايد حصلنا عليها لهنا ونعملها او كاري. باهي انا حاجتي اكس موان زان، ما حاجتيش اكس موان زان او كاري. اش نعمل هنا؟ نحط بالطبيعه هما اثنين تعاودوا مرتين، نحط واحده تحت اللوغ دو اكس والاخرى نخليها وحدها، معناها كالاتي هكا واحده تحت منها. علاش؟ خاطر هذه شو باش تعطيني الليميت بتاعها، هذه باش تعطيني 1 وهذه هاد نحسبها 1 بلس نحي منها 1 باش تعطينا 0 بلس، و1 sur 0 بلس باش تعطينا بلس لانفيني. Et voilà. ولا عندي plus l'infini fois 1 donc ça donne plus l'infini. Et voilà le résultat. هذه تتسمى démonstration. يلزم نكتبوها كاملة هكا. على خاطر هو طالب مني مونطري مش طالب كالكولي. باهي اش معناها توا جرافيكمون سو ريزولتا؟ معناها انا توا كان نخزر بالكدا الفونكسيون تاعي هذيا في الزيرو اش عملت بالضبط الفونكسيون اف؟ معناتها نرى اللي هي باش تكون ايكال زيرو اوسي. معناها هات نعوضها x lorsque est égal à 0 donc ça donne 1 plus 0 log de 1 يعطيني bien sûr 0. donc هذه عبارة على f de x moins f de 0 sur x moins 0 وزوز زيروات تتنحى. هات نعاود نكتبوها كوم معناتها كوم جي دي. فوالا شنو تعطي الفورمة هذه؟ تعطي الفورمة بتاع الديريفابيليتي ولا بتاع الديريفي او زيرو في النقطة صفر هذه. دونك انا بالطبيعه نحب نشوفها لهنا كي اسكو لي ديريفابل ونو هذا بالضبط اسكو لي ديريفابل ادروات اون زيرو ولا. احنا تفهمنا اللي راهي باش تكون ديريفابل في الزيرو بلوس لانفيني اوفير. هاي الفرصه تو باش تخليني نثبت فيها اسكو لي ديريفابل في الزيرو ولا. نحسبوا الليميت هذه حسبناها ديجا سي بلوس لانفيني. Donc la fonction n'est pas dérivable في 0 plus. Et par suite, qu'est-ce qu'elle admet graphiquement? Elle admet une demi-tangente verticale. Dirigée où? Là, on a plus, même signe, donc dirigée vers le haut. Je vais l'écrire. F n'est pas dérivable en 0. Et CF, la courbe, admet une demi-tangente en haut. علاش كتبنا لهنا O 0 0؟ على خاطر انا عندي الاكس ايكال 0 يلزم نلوج على اليكريك زاده، ما نخليهاش هكاك النقطه، يلزم نعرف شنو هي النقطه بالضبط. نعوض انا الاكس بالزيرو جو في تروفي لوغ دو 1 كي ايكال 0 والزيرو زيرو هو بيان سور لو بوين او ديريجي فير لو بيان سور. نشوفوا الكيستيون بوتي سي كالكولي ليميت دو اف دي اكس في البلوس لانفيني، من بعد ليميت دو اف دو اكس سور اكس interpréter graphiquement le résultat. Bien sûr انا جينا حكايه الانفيني واللي برونش بارابوليك. نبدا الساعه بالليميت الاولى في البلوس لانفيني x تنفير بلوس لانفيني 1 بلوس لانفيني سا دون بلوس لانفيني اللوغ في البلوس لانفيني يعطي بلوس لانفيني. هذه ماهيش فورما ديتيرميني دونك خدمناها طول. الريزولتا بالنسبه للثانيه دونك جو في اكري كوم سا. الاولى تفهمنا لي بلوس لانفيني في النيميراتور، في الدينوميناتور بلوس لانفيني، لانفيني على لانفيني فورما ديتيرميني. بون هذه لما حالة تذكرنا بواحدة من لي ليميت الموجودين في الكور بتاع اللوغ، لكن يلزم يكون عندي لوغ دو اكس في النيميراتور، في الدينوميناتور يلزم يكون عندي اكس لوغ دو اكس سور اكس. دونك نذكركم بالليميت فوالا سي لوغ دو اكس سور اكس في البلوس لانفيني. فهمنا احنا اللي راهي الفونكسيون اكس تغلب اللوغ دونك سا طون فير زيرو. احنا توا كنا نستعملوا فيه شونجمون دو فاريابل في عوض 1 بلس رانسين دو اكس جو في يوتيليزي جراند اكس. هات نشوفوها بيان سور الريزولتا اش بتاعتي. احنا بالطبيعه وقت اللي تكون البتيت اكس طون فير بلس لانفيني اللي في وسط اللوغ هذا اللي هو الجراند اكس طون فير بلس لانفيني، هذاك علاش نفس الاتجاه بالنسبه للجراند اكس والبتيت اكس زوز متجهين للبلس لانفيني. لكن كتبت هذه بلو سامبلومون. احنا مشكلتنا ديما اللي في وسط اللوغ هو اللي قلقنا، اللي البر هذا نجم نتحصل على النتيجه باستعمال الفاكتوريزاسيون. هنا ماهوش حاجتي، انا حاجتي بالاكس دونك هاتو نقسم عليها ونضرب فيها. اش معناه؟ نكتب هكا قسمت على الاكس وضربت في الاكس. هذه دونك سي كان تشوفوها هذه بولينوم سكوند دوغري اكبر مونوم باش يعطيني اكس او كاري شيمني في البقيه اللي هو 2 اكس بلس 1. دونك هذه الليميت بتاعها شنو باش تكون؟ باش تكون زيرو بيان سور. من فوق عندي اكس، من اللوطه عندي اكس او كاري، اكس على اكس او كاري تعطينا 1 سور اكس طون فير زيرو، وهذه زاده طون فير زيرو. دونك النتيجه بتاعها باش تكون ايكال زيرو.
فوالا جاوبنا على السؤال. انتربريتي جرافيكمون شنو معناها الكلام هذا؟ معناها راهي الفونكسيون بتاعنا هذيا ادمي اون برانش بارابوليك دو ديريكسيون لاكس دي زابسيس. اي فوالا جو في ليكرير كوم سا. نتعدى الكاستيون اللي بعدها درسي لو تابلو دو فارياسيون دو اف. توا عندي المعطيات اللي تخليني نجم نعمل تابلو دو فارياسيون. نعاود نذكركم بالاف بريم سي 1 سور 2 entre parenthèses x plus racine de x. اكثر حاجه يعني ندرسها في الاف بريم هي شنو هي؟ وين سانول السيني بتاعها. هذا اللي حاجتي بيه باش نجم نعمل تابلو دو فارياسيون. Elle ne s'annule jamais هذه bien sûr والسيني بتاعها toujours positif. Je vais faire le tableau de variation comme ça. اكو الدومين ديفينيسيون تشوفوا فيه من 0 بلس لانفيني. الفونكسيون اف ديفيني من 0 بلس لانفيني اما الفونكسيون اف بريم ني با ديفيني في الزيرو بويسك ني با ديريفابل في الزيرو. لازم نحطوا الخط هذا باش نبين اللي راني فاهم بالضبط شنو اللي ديفيني في الزيرو وشنو اللي مش ديفيني. الي ستريكتومون كرواسون على خاطر اف بريم ستريكتومون بوزيتيف. تطلع بيان سور عندي اف دو زيرو هي زيرو والليميت في البلس لانفيني سي بلس لانفيني. اي فوالا لو تابلو دو فارياسيون. نشوفوا الكاستيون اللي من بعدها مونتري كو اف رياليز اون بيجيكسيون دو 0 بلس لانفيني سور 0 بلس لانفيني. هذه تعتمد على التيوريم تري سامبل يكفي انها تكون كونتينيو ستريكتومون كرواسونت ولا ديكرواسونت. احنا شفنا لي فونكسيون اف بريم est strictement positive donc f est strictement croissante et puisqu'elle est continue donc ça va elle réalise une bijection. On écrit comme ça. On a f continue strictement croissante sur 0 plus l'infini alors elle réalise une bijection. f de 0 plus l'infini هو شنو؟ احنا عندنا الليميت في الزيرو هي ليماج دو زيرو باردون هي زيرو والليميت في البلس لانفيني هي بلس لانفيني. هذاك علاش ليماج دو لانترفال 0 بلس لانفيني سي 0 بلس لانفيني. نتعدى الكاستيون اللي بعدها on désigne par f moins 1 la fonction réciproque de f. Montrer que quel que soit x supérieur ou égal à 0 f moins 1 de x égale exponentielle x moins 1 le tout au carré. دونك لهنا باش نعتبروا اللي y ايجال اف دو اكس نخدموا بالطريقه هذه حتى نوصل x ايجال كوا وهذيك هي اللي باش تعطيني الاف موان 1. دونك x ايجال اف موان 1 دو y اون فا ليكري كوم سا x ايجال اف موان 1 دو y. دونك انا باش نشوف شنو هي الاف موان 1 هذه. نرجع الفونكسيون لوغ f بتاعي اللي هي log de 1 plus racine de x. On va l'écrire comme ça. J'applique l'exponentielle باش نتخلص من log. Donc voilà le résultat. من بعد نحول ال 1 نعملو كاري et voilà. Donc x égale exponentielle y moins 1 le tout au carré وهذيك هي باش تكون فونكسيون f moins 1. Voilà. نتعدى الكاستيون اللي من بعدها مونتري كو f prime de x inférieur ou égal à 2 tiers. احنا بالطبيعه عندنا الاف بريم هي 1 سور 2 اونتر بارونتيز اكس بلس راسين دو اكس. وقت اللي باش نبين اللي هي اصغر من 2 تيار باش نخدم خدمه كيف بتاع النوفيام اني بالضبط. ناخذ الاكس بتاعي في الانترفال هذا اللي هو 1 كار 1 نحط الاكس بيناتهم ونعمل ما يسمى بالحصر في السنه التاسعه. دونك شحاجتي انا لهناك حاشي بالراسين نعمل لها راسين بتاعها فوالا. من بعد باش نجمعهم الاثنين فوالا قواعد السنة التاسعة وكان نجمعهم الاثنين. على اليمين عندي 1 و 1 وعلى اليسار عندي 1 دومي و 1 كار. باش يعطيوني هذوما 3 كار على اليسار وعلى اليمين باش يعطيوني 2. من بعد شنو نعمل مقلوب. فوالا خدمة نوفيام كيف ما كنت نتحدث. المقلوب باش يعمل يبدل العلامات. دونك ال1 دومي باش تولي على اليسار و 3 كار باش تولي 4 تيار على اليمين. باش مازال توا باش نضربوا في الدو في الدينوميناتور اي فوالا. الدو هو ريال بوزيتيف ما يقلبش العلامات بتاع المقارنه فوالا. دونك كي نضرب الدو في الدينوميناتور يعني عباره على ضربت في الان دومي باش تعطينا ان كار على اليسار وهذه باش نضرب في الدو في الدينوميناتور الاربعه واثنين يصير بيناتهم اختزال تعطينا 2 في البسط اي فوالا لو ريزولتا. هذه شنو هي بيان سور هذه الاف بريم. انا ما تهمنيش البورن كي ا غوش انا تهمني البورن اللي على اليمين اف بريم اصغر من 2 تير اي فوالا لو ريزولتا. نشوفوا توا الكاستيون بيتي بي مونتري كو ليكواسيون اف دي اكس ايغال ا اكس ادمي دون l'intervalle i une unique solution alpha vérifiant alpha compris entre 0,5 et 0,6. دونك احنا تعودنا على النوع هذا من لي كاستيون نخدموه على اساس ان باش نتحصلوا على زيرو مش على اف دي اكس ايغال اكس. دونك في الحاله هذه وعلاش فيها الزيرو باش ناخذ ليكزامبل هذا اللي تشوفوا فيه. عندي فونكسيون مثلا ملونه بالاحمر معناها اونتر دو فالور. فما اللي باش تكون نتيجتها نيجاتيف كيف هذه وفما اللي باش تكون نتيجتها بوزيتيف كيف هذه.
وكي تكون هي اون فونكسيون بيجيكتيف راهي باش تتعدى على الزيرو، معناها يلزم يصير التقاطع بينها وبين لاكس دي زابسيس. هذا بالضبط احنا اللي باش نعتمدوا عليه، واحده منهم بوزيتيف واحده نيجاتيف، دونك باش تتعدى على لاكس دي زابسيس. دونك هذا انا اللي باش نحاول نخدمه في الكاستيون هذه. مي حاجتي بالزيرو، دونك باش نعمل بالضبط جو سيبوز كو جي دو اكس égale à f de x moins x. Donc, on va écrire ça, g de x égale f de x moins x. On va montrer que g réalise une bijection d'abord, باش تنجم تتعدى على l'axe des abscisses bien sûr. هاد نحسبوا g prime dérivée هي f prime moins 1 ونعرف اللي f prime أصغر من 2 tiers نزيد نحي منها 1 donc ولا عندي un réel qui est strictement négatif. Donc g prime هذه négatif strictement, G باش تكون strictement décroissante, elle est contenue donc elle réalise une bijection. منين لوين؟ أنا الانترفال بتاعي هو 1 كار 1 دونك ليماج دو سيت انترفال باش يتقلبوا الأطراف. علاش؟ خاطر جي ال اي ديكرواسونت، جي ديكرواسونت تتقلب بالأطراف، هذا يولي هو الصغير وهذا يولي هو الكبير، جي دو 1 جي دو 1 كار. نحسبوهم نشوفوا السيني بتاعهم هذوما الاثنين. فوالا الفالور الاولى اللي على اليمين هذه بوزيتيف كيف ما تشوف، واللي على اليسار هذه نيجاتيف. كان نضربوهم في بعضهم بيان سور نتحصلوا على ريال نيجاتيف، يعني الانترفال اللي يمثل لونسومبل داريفي فيه الزيرو. اش معناه؟ معناها فما في اللونسومبل دو ديبار ان ريال تلك ليماج بتاعها باش تكون هاك الزيرو هذاك. هذا اش معناها بيجيكتيف؟ معناتها كل نقطه موجوده في الانترفال هذا عندها ان انتيسيدون في الانترفال اللي يمثل لونسومبل دو ديبار، مجموعه الانطلاق. اي فوالا، وهذاك علاش احنا نتحدثوا على اللي اكزيست اون سوليسيون، موجوده السوليسيون هذه. راه نزيدو ندقوا بالكدا دونك في السوليسيون. دونك لهنا ادمي ان سول ان سول انتيسيدون الفا، هو اسمه على خاطر الفا. فيريفيون جي دو الفا ايكال زيرو. اش معناها جي دو الفا ايكال زيرو؟ يعني اف دو اكس مو اف دو الفا مو الفا ايكال زيرو، يعني اف دو الفا ايكال الفا. هو حاب يزيد ندق في الالفا موجوده بين 0.5 و 0.6، يكفي اني نحسب جي دو 0.5 و جي دو 0.6. راكم تلاحظوا اللي هما السيني بتاعهم سون كونترير، معناتها كي نضربهم في بعض نتحصل على نتيجه سالبه، يعني الزيرو جا بيناتهم. دونك الزيرو اللي بيناتهم اللي دو فالور هذوما لونتيسيدون بتاعهم باش يكون بيناتها اللي دو فالور هذوما اللي هما 0.5 و 0.6. اي فوالا لو ريزولتا، هذه هي النتيجه النهائيه. كان لاحظتوا الكاستيون هذه تتطلب معناتها عباره على انشاء فقره، معناتها انت باش تحرر، وهذا الخايب فيه الكاستيون هذا. بصراحه انا ما نحبوش على خاطر خدمته كلها تحرير، يلزم تتقن بصراحه البارتي هذه. نتعدل السؤال اللي من بعد، نشوفوا توا الكاستيون اللي من بعدها. دون لا فيغور دو لانكس جوان، تعطانا انكس بالطبيعه لهنا، فوالا لانكس. يطلب مني باش نعمل ريبريزونطاسيون جرافيك دو اف اي دو اف موان 1، ونقرا بحساباتي كونه عندي الالفا كموجوده في اللانكس وعندي لي دومي طونجونت يلزم نحطهم. دونك لهنا فما حاجه يعني بار ديفينيسيون يلزم نعرفها من الاول، كونه السي اف والسي اف موان 1 باش يكونوا متناظرين بالنسبه للاكس هذا، ريبريزونت ان اكس دو سيمتري. دونك كي نصورهم انا الاثنين، فوالا لو ريزولتا كون تروفي، هذه السي اف بالاحمر، سي اف دو اف موان 1 باللون الاخضر. راكم تناظرين بالنسبه للاكس هذا ايكغيك ايكال اكس. وين صار التقاطع؟ صار التقاطع وين تحصلنا على اكس ايكال الفا. واش معناه الكلام هذا؟ معناه راهو الاف دو اكس هذه اللي بالاحمر ايكال ا اكس اللي هي بالازرق، ايكغيك ايكال اكس، خاطر لهنا باش يكونوا متساويين في اللحظه وين الاكس ايكال الفا. هذاك علاش صار التقاطع لهنا. لي دو دومي طونجونت بالنسبه للسي اف دومي طونجونت فيرتيكال ديريجي فير لو او، راكم تشوفوا فيها هذه. يقابلها كي نعمل التناظر اون دومي طونجونت ديريجي فير لا دروات بالنسبه للسي اف موان 1. اي فوالا لا ريبريزونطاسيون جرافيك. الكاستيون اللي من بعدها، calculer en fonction de alpha l'aire de la partie du plan limitée par CF-CF-1 et les droites d'équation respectives x égale à 0, x égale à alpha. نرجع ريبريزونطاسيون جرافيك. فوالا دونك هي شنو هي بالضبط؟ البارتي اشوري هذه الملونه بالاورانجي، هكا على اليمين وعلى اليسار عندي الالفا والزيرو. وبالنسبه للكورب هي ليميتي باللي دو كورب سي اف وسي اف موان 1. فوالا البارتي هذه بالاورانجي اشوري بالاورانجي. باهي دونك احنا كيفاش نحسبوها البارتي هذه؟ انا كي نشوف في البارتي اونتر 0 اي الفا نلاحظ اللي لا فونكسيون اف
est plus grande que la fonction f moins 1. Donc انا توا وقت اللي باش نحسب باش نعمل يعني الانتجرال دو اف موان اف دو موان 1 هكا، يعني الا باش تكون الانتجرال من الزيرو بيان سور الالفا دو اف دو اكس، خاطر هي الكبيره. هي المفروض انا كي نكون مش عارف انا الكبير انا الصغير تكفيني لا فالور ابسولي، نحط الفالور ابسولي ونتعدى. لكن هنا انا عارف انا الكبيره وانا الصغيره، دونك الكبيره نحي منها الصغيره خاطر الكالكول داري لازم يكون بوزيتيف. باهي فما حاجه اخرى نجم نفسر بها توا انا الوضع بتاعي هو شنو، في عود باش نبقى نعوض كل واحده منهم بالفالور بتاعها، والاف نعرف اللي فيها اللوغ والاف موان 1 فيها الاكسبونونسيال، وبالنسبه للكالكول انتجرال بالنسبه لللوغ يقلقنا. صحيح راهو الاكسبونونسيال اسهل، لكن انا في عود باش نحطهم لي دو فونكسيون ونبقى نخمم في البريميتيف الى اخره، نجم نعتبر البارتي هذه اشوري نعتبرها الدوبل بتاع الشطر هذا الليميتي بار واحده من لي فونكسيون، والعكس هذا اكس يقرا يقرا ولا يقرا يقرا اكس، ونولي نضربها في الاثنين ويكون افضل. علاش افضل؟ في عود باش نستعمل لي دو فونكسيون نولي نستعمل السهله فيهم ونستعمل معاها اكس هذا يقرا اكس، تساعدني خير. بيان سور احنا تساعدنا الاكسبونونسيال خير من اللوغ. علاش؟ خاطر البريميتيف تاع الاكسبونونسيال اسهل برشا من اللوغ. اللوغ ترسيني نخمم فيها خاصة كي تكون فونكسيون كومبوزي، بينما الاكسبونونسيال ما سهلش لا منها. دونك خلينا نستعملوا احنا الاف موان 1 نستعمل معاها الاكس ونضرب في الاثنين اللي هي البارتي الشطر هذا اللي على اليمين. اوكا البارتي ليميتي بالاكس ايكال ايكغيك يعني الدروات بالازرق، والفونكسيون اللي ملونه بالاخضر. فوالا اكس خاطر اكبر من الاف موان 1 ونعمل الديفيرونس بيناتهم ومن بعد نضرب في الاثنين على خاطر لير يعني عباره حسبتها مرتين. دونك هكا بالطبيعه نعوض الاف موان 1 بالفالور بتاعها اللي تحصلنا عليه. من بعد باش نعمل ديفلوبمون نستعمل لي زيدونتيتي ريماركابل. فوالا نحي الاقواس، دونك شوفوا علاش باش نتحصل. هذه صوم، دونك نجم كل واحده منهم نحسب لها البريميتيف بتاعها. نعرف البريميتيف تاع الاكس هي اكس كاري سور 2، البريميتيف تاع exponentielle 2x c'est exponentielle 2x sur 2 سهله ياسر. exponentielle x البريميتيف تاعها هي نفسها exponentielle x، والبريميتيف تاع الان هي x. دونك فوالا هاكا الريزلتات حسبتوه لهكا اونتر لي دو بورن بيان سور اللي هما الزيرو والالفا. نعوض المره الاولى بالفا ومن بعد نحي منها وقت اللي نعوض الاكس بالزيرو، ومن بعد نعمل نحي الاقواس بيان سور ونتحصل النتيجه النهائيه هذه اللي باش تكون اون فونكسيون دو الفا بيان سور. نشوفوا توا الكاستيون من بعدها دخل لنا السويت في البروبليم. اقترح u de 0 égale à 1 و u de n plus 1 égale à f de u de n، donc c'est une fonction f. الكاستيون الاولى مونطري كو u de n appartient à l'intervalle i هذا اللي هو ان كار 1. donc démonstration تاعنا لهنا كيفاش باش تكون on va essayer par une démonstration par récurrence. هاكا الاول موجود في الانترفال بتاعنا pour n égale à 0 قلنا u de 0 égale à 1 اللي هو منتمي للانترفال هذا ان كار 1. On va supposer que u de n appartient à cet intervalle et on va montrer que u de n plus 1 appartient au même intervalle. Donc voilà la supposition بتاعنا. كي باش نتعدى من u de n u de n plus 1 شنعمل؟ جابليك الفونكسيون f، وانا بالطبيعه كي نحط اللي u de n في الانترفال هذا معناتها راهي محصوره بين الانكار والان. اف ستريكتومون كرواسونت. علاش ذكرنا لي ستريكتومون كرواسونت؟ باش نحطهم في نفس الترتيب. هكا اف دو ان كار باش يكون يعني حاصر الاي دو ان من اليسار والاف دو ان حاصره من اليمين. لو كان جات ستريكتومون دي كرواسونت تتقلب كيف ما شفنا في المره في الكاستيون اللي فاتت. باهي هات نحسبوهم هذوما. f de 1 quart donc c'est ln de 3 demi و f de 1 هي ln de 2. هكا u de n plus 1 اللي هي f de u de n كيف ما عطالي هو جات بيناتهم، واللي دو فالور هذوما بيان سور توا اللوغ دو 2 ابوبري 0.7 يعني اصغر من 1، واللوغ دو 3 دومي باش تكون اكبر من 0.25. فوالا دونك شوفوا هنا كيفاش ولا الحصر. معناها الاي دو ان بلس 1 هذه في النهايه باش تكون محصوره بين الانكار والان يعني ابارتيان ا سيت انترفال انكار 1 et voilà le résultat. Donc on va montrer maintenant que la valeur absolue de u de n moins alpha inférieure ou égale à 2 tiers puissance n. Donc on a besoin ici de la fonction f'.
باش نرجع يعني الكاستيون دوزيامون بوتيتا on a montré qu'elle est compris entre 2 tiers et 1 quart. اش معناها هذا؟ معناها نجم نتحدث على الفالور ابسولو بتاعها ونجم يعني نحط اللي هو inférieur à 2 tiers. خاطر لو كان ما نحطش البور اللي على اليسار ولا ما نذكرش بون تكفيني لهنا اني نذكر اللي هي بوزيتيف الاف بريم وهي كافيه، لكن كان ما نذكرش اللي هي بوزيتيف ولا ما نحطش الفالور اللي على اليسار نجم تكون ايجال موان 10 ولا موان 12 اتسيتيرا. دونك باش تكون الفالور ابسولو بتاعها تجاوزت الدو تيير. دونك التيوريم يفرض عليا اني نحط الاف بريم في فالور ابسولو تكون اصغر من ان جران تيم اللي هو ان ريال اللي هو لهنا الدو تيير. هكا عندك الاي دو ان والالفا موجودين الزوز في الانترفال هذا اي اللي هو الانكار 1. كي تعملوا لهم لي زيماج تاعهم وتعمل ديفيرونس بيناتهم باش تتحصل على نتيجه اصغر من 2 تيير فوا لا ديفيرونس اونتر سي دو ريال هذوما. هذه هي لينيغاليتي دي زاكرواسمون فيني. باهي اون فا مونطري سا دونك بار ريكورونس. هات نشوفوا هذه الساعه اش تعطينا الاف دو يو دو ان هي يو دو ان بلس 1 بيان سور، و اف دو الفا هي الفا هذه بار ديفينيسيون هو اللي عطيها لي هكا، والبارتي الثانيه هذه باش خلاها هي نفسها. باهي الريزلتا هذه تو تحصلنا عليها وحاجتنا بها من بعد، لكن الديمونستراسيون تاعي تو باش تبدا حاجتي بها ديمونستراسيون بار ريكورونس. هات نبدا باول فالور اللي هي ان ايكال 0. دونك بور ان ايكال 0 يو دو 0 موان الفا ايكال 1 موان الفا، وحنا نعرفوا اللي الالفا كومبري اونتر 0.5 و 0.6 معناتها 1 موان الفا باش يكون ابوبري 0.4 اي كالك. دونك اللي هو اصغر من 2 sur 3 puissance 0 على خاطر هذه باش تكون ايكال 1. 2 sur 3 puissance 0 ايكال 1. فوالا دونك هي اصغر من 1، يعني لينيغاليتي اللي هناك طلعت صحيحه. نتعدى هاكا الان ايكال 0 لهنا راه نتعدى توا جو سيبوز اللي هي صحيحه بالنسبه لليو دو ان اي جو في مونطري باش تكون صحيحه زاده بالنسبه لليو دو ان بلس 1. دونك supposons que u de n moins alpha inférieur ou égal à 2 tiers puissance n هذه هي يعني on va montrer que u de n plus 1 moins alpha inférieur ou égal à 2 tiers n puissance يعني n plus 1. دونك احنا u de n plus 1 moins alpha توا مازلنا كي كتبناه، وهذا علاش انا حبيت نستغل الريزلتا هذه 2 tiers u de n moins alpha. u de n moins alpha الفالور ابسولو بتاعها اصغر من 2 tiers puissance n، هاك علاش عملنا لهنا inférieur ou égal. عندك 2 tiers fois 2 tiers puissance n يعني 2 tiers puissance n plus 1. d'où le résultat. Voilà le résultat بتاعنا. et voilà la définition la démonstration. دونك في الاخر نكتب لا كونكلوزيون، ما نخليهاش لهنا نحط كونكلوزيون ولا نحط دونك ولا اي حاجه، ونرجع للان u de n moins alpha on في الفالور ابسولو اصغر من 2 tiers puissance n. La question petit c maintenant, on déduire que la suite u de n est convergente et donner sa limite. On déduire معناتها استغل النتيجة السابقة. شنو هي النتيجة السابقة؟ عندنا la valeur absolue de u de n moins alpha inférieur ou égal à 2 tiers puissance n. Donc كما تلاحظوا لأن 2 tiers c'est un réel qui est inférieur à 1. Donc كي نعملوه puissance n ça va tendre vers 0. العدد هذا valeur absolue de u de n moins alpha c'est un réel qui est positif. Donc باش يولي أصغر في l'infini أصغر ou égal à 0. Donc ça va tendre vers 0. On va écrire ça. Et voilà. Limite de ce réel qui est positif va être égal à 0. اش معناها؟ معناها اللي في وسط الفالور ابسولو va tendre vers 0, c'est-à-dire u de n va tendre vers alpha. Et par suite u de n باش تكون convergente والليميت بتاعها هي alpha. نتعدى توا الكاستيون اللي بعدها. اعطانا v de n qui est égal à f moins 1 de u de n ويحب على est-ce qu'elle est convergente ou non، ونشوفوا الليميت بتاعها اذا هي كونفيرجونت. احنا باش نستغلوا لهنا نوسيون دو كور فيها لا كومبوزي دون سويت اي دون فونكسيون. لهنا يكفي انك تعرف اللي يو دو ان تونفير ان ريال كي ايكال الفا باغ اكزومبل، وتكون الاف اون فونكسيون كونتينيو. دونك الاف دو يو دو ان فا توندر فير اف دو الفا. هذه نوسيون دو كور قريناها. باش نطبقوها لهنا يو دو ان تونفير كوا؟ دونك تونفير الفا. f moins 1 continue ولا في الالفا؟ وي elle est continue. دونك نجم نستغل التيوريم هذا ونحط النتيجة. فوالا دونك اش عندنا؟ limite lorsque n tend vers plus l'infini de f moins 1 de u de n égale à f moins 1 de alpha. ونعرف اللي f moins 1 de alpha هي alpha. on a vu ça.
دونك فوالا لو ريزولتا. طولنا شويه اليوم، اما سي ان بروبليم، هذا سي ان بروبليم وفيه يعني سي تري ريش، فيه كل شيء، فيه الانتجرال، فيه سويت، فيه لي ليميت، فيه ديريفابيليتي، فيه لي دومي طونجونت، فيه كل شيء. بون ننصحكم باش تخدموا حاجات كيف هكا. فما ملاحظه اخرى زاد نحب نتحدث عليها، بربي ما تبخلوش علينا باللي كومونتير واطلبوا الحاجه. انا راهو كنت مش باش نصلح ليكزرسيس 4 وحبيت نتعدى لي ريفيزيون، فما واحد حط كومونتير على خاطر هو رجعت للكوريكسيون دو ليكزرسيس 4. معناتها راهو تفيدنا برشا لي كومونتير بتاعكم. عندك ملاحظه ولا عندك سؤال حطه في لي كومونتير، راهو يفيدني ويفيدك، معناتها على الاقل يعرفني بالحاجات اللي انت مستحقي لها في البريود هذه، بريود دو ريفيزيون. ونتمنى لكم التوفيق والنجاح ان شاء الله.